اوريكم اشياء. اوه بس انا ماني عارف حق الطيارة هذا ايش يسوي. خايف، خلينا نجرب. ياسر؟ شو عم تعمل هون؟ نحن هون The Voice Kids. شكلك ملخبط. لا انا اسف، انا اسف، انا اختصاصي مو The Voice Kids، بس شكله حيطلع موسم ناري. يعطيك العافية يا اندريا، والله بدعتوا. ها اوريهم واحدة ثانية، واحدة ثانية عشان يلا. بدي ارجع قسما بالله، برجع على لبنان ما عم نشوفك، ما بدي اعمل شيء، بدي اقعد بتختي بغرفتي مع كلب، مع كلبي، مع كيرا.